عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم وياكم سيف الدين من قناة سيف العراقي. اليوم راح نلعب لعبة Clash of Clans. اليوم يعني صار لي هواي ما منزل بسبب الدراسة طبعا والمدارس. هسه يعني احنا هسه انا مطور هذا الشي، يعني قبل شوي يعني طورته، هذا فد شي القنبلة، يمكن القنبلة، طبعا القنبلة طورتها. طبعا شباب، اريد ان دعم لل clan، لان الدعم ال clan ترى بيه ثمان اعضاء ونص قرياتي ونص صديقي بس واحد. يعني طبعا هسه هاي نجيب هذا العضو وهذا بيخلط، هذا بيخلط. طبعا شفتوا هذا اللي يغلط؟ انا ما شفته، شوي ما انتبهت عليه بس عفته. بس يمكن نورت هذا العضو، بلكي تيجي ندز دعوة. هذا انا طلعت لان طلع ورجع. هسه شوف، طلع ورجع لين حدثت ال clan. طبعا شباب، هسه يعني خاف تقولون سيف بعد قام ينشر وراحوا الاعضاء، يعني راحوا المتابعين. طبعا انا راح اظل انشر حتى لو عندي امتحانات. وهاي اليوم يعني خميس، كملت يعني عطلة، باكر وعقبه عطلة. طبعا يعني انا قمت اصور هسه. طبعا شباب، ترى يعني لا تقولون سيف يعني هاي قام ما ينشر، وراح تجيكم سلسلة Clash Royale. طبعا Clash حلوة، Clash Royale. هسه راح انشر بدي شوية يكمل هذا الفيديو بالنشر وانشر. اذا عجبك الفيديو سوي like، واذا ما عجبك الفيديو سوي dislike.